المساعدة دخلت في البيوت تاع المواطنين الجزائريين في البيت. لل résultat تاع البارح كان ان شاء الله يكون مكمل ليوم الخميس المقبل، تكون ان شاء الله فرصة اخرى، سعادة مكملة للشعب الجزائري، مع ان شاء الله l'équipe تعطي tout ce qui est son possible et elle mettra tout son poids pour gagner le match باش تجوز l'étape, un barrage décisif تاع le jeudi باش تروح le huitième finale. 1 2 3 viva l'Algérie. يعطيك الصحة. العائلات الجزائرية كالعادة، شغل وقت الماتش كلشي يحبس خو، العشاء مور الماتش راك شايف، حرارة كبيرة راك فاهم، نساء عجايز رجال راك فاهم، دراري البارح قلبوها قلبوها. حنا شغل ستاد في الدار راك شايف، هدايا جاي من غردايا باش يشوف الماتش هنايا. 1 2 3 viva l'Algérie. C'est normal parce que على بالك l'équipe nationale هادي ولات كيما الفطور في رمضان. l'équipe nationale الناس كامل تتلم، الفاميلات كامل يتلموا، تروح للقهاوي كيف كيف، les amis الحباب يتلموا يشوفوا l'équipe nationale، parce que شغل تشوف الشعب الجزائري surtout les jeunes algériens شغل يتبعوا بزاف football، يتبعوه بزاف. alors وين كاين l'équipe nationale، hors l'équipe nationale تلقاهم ملمومين ريال بارسا الاخر. alors lorsqu'il s'agit l'équipe nationale حاجة تاع بلادك، دمك، ال drapeau تاعك، يتسمى كامل يتلموا. بلادي مع الزوج تاعي en famille كامل، والفرحه l'ambiance تعرف. هو عيد بلا عيد. عيد بلا عرس، بلا عرس، وعيد بلا عيد مع العائلة كامل. راح تعاودوها في الماتش تاع روسيا؟ ان شاء الله، ان شاء الله نعاودوها ونزيدوا ان شاء الله 4. شحال؟ العلامات في كل بلاصة، الزغاريت، ذراري لبسوا لهم. يا خضراء وبيضاء، درابوات، ماكله، اتاي كوكب، ambiance، لازم تكون ambiance، حاجة fort. نجتمعوا كامل toute la famille، نصفقوا، نسيبورتيو، رابحين خاسرين نسيبورتيوهم، نعيطوا، c'est ça. بالنسبة للتحضير كيفاش تحضروا الماكلة spéciale؟ اه oui، نحضروها à l'avance، نحطوها de côté à l'avance باش comme ça كي يجي الماتش نقعدوا غير نتفرجوا، نتاو غير بالماتش، نوجدوا كل شيء ونقعدوا نديروا لاتاي، نديروا des trucs هكا ونقعدوا نتفرجوا face la télé. خواتاتنا نعيطوا لرجالات خواتاتنا يتلايموا les hommes مع بعضان و les femmes مع بعضان ونتفرجوا نصفقوا. عجبني الله يبارك ما شاء الله، وفرحنا وان شاء الله يخليهم دائما فرحين وان شاء الله دائما رابحين. زهيتي البارح؟ زهيت والله غير زهيت يا وليدي، والله غير زهيت la vérité. شفناه كامل كيف كيف، شفناه كاع مع بعض كاع كيف كيف. premier étage، deuxième étage، première دار اختي و deuxième دارنا، شفناه كامل كيف كيف الله يبارك. يعني العائلة الجزائرية كما على بالكم كاع متحمسين وكاع يحبوا كرة القدم، وبكري على بالك من يامات 82 والاخر وحنايا صابرين، à chaque fois صابرين. كرة القدم على بالك حنايا نحبوها بزاف في الجزائر. والله العظيم واش نقول لك يا خويا، المباراة تاع كرة القدم لا علينا، حنا نساء نوجدوا العشاء على البكري، كلشي يوجد على البكري، en attendant الرجال كاع يتلايموا، نتلايموا كامل en famille، c'est-à-dire العجايز، حنا البنات، ولادنا كامل نتلايموا كاع في الصالون والتلفزيون قاعدين على الهول. الى ما دخلتش البالون، ولا ما دخلش البالون على بالك كيف ندير، ولا دخل البالون تورويل والدنيا. اخوان وجدوا كيما.